عمرنا ما كنا حاقدين. نتوما واخدين المناصب العليا، كتقريو ولادكم في الخارج وكتداواو في الخارج وكتدوزوا حتى ال congé ديالكم في الخارج، وحده فرقتوا علينا الحقره، حقرتونا وسط ولادنا ووسط والدينا. خاصكم تعرفوا اننا مواطنين صالحين، ويمكن تنحبوا بلادنا اكثر منكم. وقت ما احتاجتنا حنا واجدين، حنا اللي درناكم، حنا اللي عطيناكم هاد المراكز اللي نتوما عايشين فيها باش تخدمونا وباش تلبيو لنا الحاجيات ديالنا وتشوفوا اش ناقصنا. لكن خنتوا الامانة، خنتوا الثقة اللي درنا فيكم. لكن الان تنحس براسي انني وليت وحش. واش عرفتوا شنو هو السبب؟ حكرتوني، حسيت بالحكره، حسيت انني ما بقيتش قادر نداوي ميمتي ولا نجيب القوت لولادي. واليوم كل شيء تيحاكمنا، كل شيء محاصرنا، حتى الراي العام. هذا هو الدم ديالنا. حنا ما بغينا والو، حنا بغينا ابسط الحوايج، بغينا غير السبيطار يكون ديال بصح، بغينا مدرسه، بغينا نعيشوا بكرامة. واش هادشي كثير؟ واش بغيتونا نبقاو ساكتين؟ بغيتينا نشوفوا بلادنا تتنهب ونبقاو ساكتين؟ نشوفوا العقول تتهاجر لدول اخرى ونبقاو ساكتين؟ نشوفوا السرقة والخيانة والرشوه ونبقاو ساكتين؟ اي مواطن شريف.